الو، ها يمه، شلونك؟ هلا بيك حبيبتي، شخبارك؟ اي، بالمطعم جاي اكل اني. اي، ما شاء الله، قدامي كباب ودجاج، الحمد لله والشكر. اي، جاي اكل. انت اكلتي لو لا؟ بألف عافية. لا، الحمد لله، هاي جاي اكل وجاي اشرب، الحمد لله والشكر. اي، الحمد لله، الحمد لله. لا يظل بالك، لا يظل بالك. اي والله. ليش تكذب على امك؟ ها؟ ليش تكذب على امك؟ ما مكذب انا. بس ما جاي اشوف شيء قدامك. اي، مو اني اخي، انا عامل نظافه، اشتغل وداخل للمطعم. شنو شغلك؟ ما عامل نظافه، بس ما مستلم راتب يعني، فامي ما اريدها تنقهر يعني، قاعد يعني ما اريدها تنقهر، قاعد اقول لها اكو اكل قدامي، وهذا خطيه، هي همي انا مريضه. ما له داعي، لما الام.